في الفيديو هذا غندير واحد المقارنة ونعطيو التقييم ديالنا التيتيز الجزائري والمغربي. فلا كان كيعجبك هذا ال concept هذا، خليك معايا في الفيديو حتى الاخر. واش la famille ça va بخير؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد و reaction جديد. الدراري، مرحبا بكم في الحلقة الاولى من سلسلة تيتيز اللي غنبداوها جنب السلسلة ديال ال memes. المهم الدراري، هذه اول تجربه، الا عجبتكم ما تنساوش تقولوا لي في كومونتيرات نكملوا فيها. بلا ما نطول لكم بزاف، كنتي اول مرة كتشوفني الوجه هذا، تاش تابونا في la chaîne، like الفيديو، commentaire لتحت زوين، و let's go نشوف واش عندنا الدراري اليوم. My name is. احلى والدي صعبي طروشني احسن دير الناس سجني يا ويلي قلبني. الشباب، هاد لينا هادي بلا ما ندوي عليها، بالروج ولا رب البلاد ديال بصح في تيك توك هاد الايامات هادي. داكشي اللي كدير زوين clean، زعما ما فيش شي فائده، ولكن فهمتي، اللي باغي يبدل الجو اللعيبات راه خالقه مع الدراري ديالو والبنات ديالو في تيك توك. المهم حنا غنعطيو التقييم ديالنا لها، اللي بالروج ولا بالروج ولا ما غاديش بالروج ولا داكشي اللي كدير زوين، فراه غنعطيوه 7. ترمو المامي باغي ميمي باغي لقات، انا نصوفي الفريق خيو باي طريقة كا افارقة اللي ختو فاسقة كيمشي يجيب سارقة oui couplet français c'est fallait pas. الدراري، هذيك قبل ما نعطيوها التقييم ديالنا غنجاجيوها واحد شويه. تي اللعيبات اللي دايرة هنا مع ديك المكانة يمكن ديال الدراري، انا ما كنقولوش بلي الدراري اللي كيلبسوا داكشي، ولكن كاين شي حوايج ديال الدراري، شي حوايج ديال الدريات، شي لابسه ديال الدراري. ثاني حاجة التونيات، اخو مالكم معنا الدريات؟ مالكم وليتو كتلبسوا لنا تونيات كيلبسوهم الدراري؟ فهمت، انا عارف حتى الدراري كيلبسوهم، ولكن خلوهم لينا، خلونا نبقاو نبانو شوية مختلفين عليكم، فهمت؟ راه وليتو كلشي كديروا بحالنا، والدراري تما ولاو كيديروا كلشي بحالكم، وغتجي وقيته ما بقيناش نفرقوا بيناتكم. ف please او بنات وخلونا حنا دراري. وهذه غادي نعطيوها 5 حيت ما احترمتناش في الاول بينات الكرش ديالها. خصك احترمينا وحنا بلحيتنا، ما احترميناش واحترمينا الله يهديك. يا شوفي حاجة تلمك، راني نحشم باسمك، شري لي produit لعمرك، ديري شوية قدرك. هاد خونا هذا نخليو للدريات، فهمتي؟ حيت انا ما يمكنش غنعطي تقييم الساط للدري، فهمتيني؟ I'm sorry الدريات، ديروا خدمتكم في كومونتيرات. عندكم من 1 ل10، فهمتي؟ عطيو تقييم من 1 حتى ل10، 10 ناضي، واحد راك عارف تحت السطر، فهمتيني؟ المهم كلفوا في الكومونتيرات. للأمانة ما بغيت بريو حطوني، للأمانة ما بغيت بريو يا هنيتي ولا الموصول غير ما تفوت. الدراري، راه لي ديك 8 اخويا، راه لي ديك 8 نعطيها لهاد شوف غدي شان جداره واستحقاق، الرجولة ناضيه، فهمتي؟ الشعير في بلاصتو اللعيبات واخا الماكياج. المهم ديك جوج نقص لها حيتاش فهمتي حيتاش دايرة الماكياج وصافي. انا ما عندي انسان ما عندوش مع الماكياج، مع احترامي للفتيات اللي كيديروا هادشي، ولكن انا ما عنديش مع داكشي. so هاد التقييم اللي كنعطيه زعما من عندي، فهو الراي الشخصي ديالي زعما في هاد الدريات. فلا عندك شي اختلاف معايا كتبوا في commentaire. المهم انت بعد عطي 12 10، عطي اللي يعجبك، راه كومونتيرات. التليفون يصوني، numéro inconnu، وقيلة توحشني حبيبي، وقيلة توحشني. هاد ختنا هادي ما غاديش نفوتو ليها 6. هذا عاوتاني غنعاود نقول هذا الراي ديالي انا الراي ديالي غنعطيها 6 حيت ما عنديش مالك من النوع اللي كيكون فمو شويه، فهمتي؟ كيكون فمو هنا وكدير داك التخربيق. المهم ديك التوشيه، ديك الصبغه اللي كديرو في فمكم طلعاتها لهنا باش ولا يبان فمك كبر منه وكتولي بحال الفوق ما. المهم 6. للأمانة ما بغيت بريو لينا عاوتاني. للأمانة ما بغيت بريو خلوني نروني البهي يا هنيتي ولا الموصولات يا غير ما تفوت. انت اخا ديالي zéro maquillage، يقدر يكون شي لعيبة ما ديتهاش فيها، zéro filtre اخا ديالي، ايفون ضو ديال الله بولا صافي قاضي غارات باقيسه اللعيبات. المهم راه عطينا التقييم ديالنا في الاول، so بلا ما ندوي عليها دابا، ولكن ناضيه، فهمتي؟ ناضيه. اوه. سيدي الشاب وصبغي لاطاي براغي تبكي علينا سهري العطاي يا نصير ماشي حنان. الاولى اللي لابسه الخضر هاد كنخليوها جانبا. اختي الاخرى اختي، علاش داك اللبس ديالك كيفاش هنايا؟ اش مخربقه تما؟ شعبان مع رمضان مع هادي غنعطيها 3، فهمتي؟ دات مادام اخرى نعطيها 7، 6 و75، فهمتي؟ شنو بقاش فيها الحال؟ 6 و75 بالرجوله، داكشي اللي لابسه ناضي، من غير دوك التعابير اللي كانت دير اللي ما ناضيينش، ولكن راه طيطه. البياري والبودهيرة سيربونا الشكاوى، البياري والبودهيرة سيربونا الشكاوى، ايه اعطوني الحقيقة. لينا عاوتاني، فهمت؟ هاد لينا حاكمه اخا ديالها، عمرتي لنا الفيديو، صافي سيري غيرها. المهم هادي راه ما غاديش ندوي عليها، ناضيه. وبلا ما يقول لي شي واحد علاش كتقول لها ناضيه بزاف، انا كيعجبني هاد الناس اللي الدريه اللي كتكون هي ماشي مكاراش ولكن كتبان شي مكاره شوية في اللبسه، في اللعيبات كتبان. وختنا اللي معاه اربعة دفل الجاج، ما نعطيها 100، ومع احترامي ليكم، فهمت؟ هادشي غير ضحك. في سوق نساو غبارك كالحاج بلعوا على بنيس في قلعة زلاج. فتاة تكلفوا بلا ما ندوي، فهمت؟ كومونتارات. يا la drogue des riches عمري يا la drogue des riches عمري يعرف يا الحجرة يفتتها يا شطرها. ما عرفتش علاش حسيت بهم مشافرين ديك الخريطة اللي ضاربين الله في ال background في الحيط من عند الاستاذ اجتماعيات. المهم من الحصة ديال الاجتماعيات شافرين اصاحبي. كيفاش بنادم كيعلق خريطة في الحيط، هذه ما عمرني شفتها، فهمت؟ كاين طابلوات، كاين رسوم، كاين تصاور لعيبات، ولكن خريطة هذه حاجة بوحدها، فهمت؟ وحتى اللور الدريات كون خليتو غير داك الضوء الخضر اللور غيجي بالكم من هذيك اللعيبات كيما داير لهم انا تما، كاين اللي بغا ما كيبانوش بزاف، فهمت؟ ما يبرزطوكمش، ناقصهم شوية. المهم خلوا الخضر كان يجيكم ناضي، والدريات جوج ستة ستة حتى تلقى ديك اللي انا باغي من غير داك الاولى اللي عطيتها 8، ديك هي ولينا ناضي. يا عاوتاني نجيب درت كامل. يا la drogue des riches عمري يعرف يعيش يا la drogue des riches عمري يعرف يعيش ويا الحجرة يفتتها وانا يا شطرها. المهم فاتشيات عارفين اش غديروا، ولكن انا غادي ندوي على واحد اللعيبة اللي عجباتني، هو طريقه باش تصور الفيديو، فهمتيني؟ ما كاينش حتى كتصور ال background، فهمتي؟ باردة، كتحسبها باردة، ال flou اللعيبات، وما دار لا فلتر لا لعيبة، تخلي داكشي كما هو اللي كيحسك كتفرج الفيديو كتحس بواحد الراحة، فهمتي؟ على هذا الفيديو هذا الفيديو بالضبط نعطيك 8. الفيديو ماشي على حتى الدريات تكلفوا. في سوق نساو غبارك كالحاج بلعوا على بنيس في قلعة زلاج. زهيتي في صغرك شبعتي عواج كي جيتي عندي بغيتي باش كتبغي تبان cute وانت ما cute ما والو، هادشي هادي هي النتيجة، فهمتي؟ بالرجوله. ولكن انا نعطيها 5 حيت انا ما عنديش مع النوع اللي كيدير العادة، راه نعاود نقول لكم السكاسي، راه نبقى نعاودها لكم، ما عنديش مع النوع اللي كيبقى يدير طفال داكشي بزاف، فهمتي؟ كيزيد مغيزه على داكشي العادي، فهمتي؟ باش الماكياج مديور باش يكمل بواحد الدريه عنده واحد العيوب بسيطة، ماشي يشونجي وجهك من سي محمد يردك اليخاندرا ولا شي حاجة هكا، فهمتيني؟ هادشي اللي ولاو كيديروا الدريات دابا، كتجي من سي محمد كتولي اليخاندرا. انا ما كيعجبنيش، فكيف العادة نعطيه 5 5 5 اختي السلام، فهمتي؟ وخفيفة كتبقاي تحركي ولا ما عنديش ماشي. jamais نخسر والدي. أوه. jamais نخسر. سروال ديال بلاصتك في la poubelle. خويا خويا خويا، شوف باقي ما عطايش 9 ديال 9، باقي ما عطايش حتى شي واحد. اراه ديك 9 اخي ديالي، فهمتي؟ الوحدة لك وحده اللي عزيزه عليك، الرجولة الصاد، فهمتي؟ السلعة هادي ما نظنش عربية السلعة هادي، واخا المهم ما كابرينش في المغرب ولا في الجزائر ولا في شي بلاصة مغربية، حتى هاد اللون ما عندناش حنايا، فهمتي؟ حنا عندنا الكحال الزراق، ماشي اللون زرق. المهم في بنادم كاين داك الشهيب كاع شوية، كاين عندنا شعر حراش رطب، هاد النوع الطبقة ديال القهويين هادي قهويه بنيه، فهمتي؟ داك اللون خارجي هذا ماشي ديالنا. تستاهلوا دوك 9، ولكن كتفرجوا فيا كونطاكيوني لتحت. طلعت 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 دو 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 دو. يا وراني نهارك يا وراني طاير. درياش عارفين خدمتكم. يكرهوني يقولوا لي لماذا لو كان صابوني نموت من شهادة. انا رجلة هي عادة ما نسمعش بكم يا واحد. هادي ما شفناش باش نعطيو التقييم ديالنا، وجهها ديالها فين المهم مخبي. الا بغينا نعطيو تقييم شي حاجة اخرى راه ما عرفتش، فهمتي؟ حيت هي اصلا غتوصل لينا الفكرة ديال انك ما تشوف شي حاجة اخرى ما تشوفش لي. المهم ما نعطيو والو، هادشي ما شفنا والو باش نعطيو والو، الا لو بغينا نخرجوا على السطر ما عرفتش. المهم ما نعطيو هادشي لعبه هادي، سمحي لنا اختي. My name is احلى والدي صعبي طروشني احسن في راس سجني يا والدي قلبي. حاجة نطوها 50 اخا ديالي، فهمتيني؟ المهم هذه ما عندي ما نقول عليها، فهمتي؟ انا ملاك ولا مزوجه ولا شوفين، المهم 50. My name is. احلى رانيني صعبي طروشني احسن دير الناس سجني يا ويلي قلبني. هادوما خواتاتنا اللي في الاول قلت علاش داك اللبس لابسه وداك الشيء. سمحوا لي نبدل الراي ديالي، سمحوا، كنت غلط، غلط كيوقع، انسان كيغلط، فهمتيني؟ وحتى انا كنغلط اخي، انا انسان. المهم حتى انا كنغلط وغنبدل الراي ديالي ونعطيهم ربعه. ما عرفتش شحال كتعطيهم. لا لا لا، كنضحك الدراري، بالرجل انا ضاين، فهمت؟ باش بدلت العيبات ووصلتني واحد ال message اخر من غير انك تشوف لها وجه وتشوف لها لعيبة اخرى. بدل الراي ديالي وغنعطيها 9، تستاهلها. ديك اللعيبة اللي كانت لابسه هنا، هذيك 9، هذيك غتاخذي من عندي 9 حيت كتستاهلها عن جداره استحقاق. المهم الدراري، شي كيف هذا الفيديو هذا، كنتي وصلتي حتى هنا ما تنساش تابونا في la chaîne، دير like الفيديو، نزل تحت كتب شي commentaire ولا عجبتكم هاد السلسلة هادي قولوا لي. الا بغيتو مرة مرة نبقاو نلوحوا فيها شي فيديو مرة في السيمانه، فهمتي؟ جنب ال memes واللعيبات الاخرين، مرة مرة نديروا هاد السلسلة هادي نخلقوها بها. الا عجبكم plan راكم عارفين تحت. الدريات ما تنساوش، الدراري اللي فتنام ديروا لهم اللعيبات ديالهم تحت، طوم التقييم ديالكم و thank you so much for watching. و راكم عارفين اش غديروا، غيروا اخا ديروا كبويسه للدريات. الدراري اسمح لي شي، تهلا.